Monsieur عبد القادر. كريمة، استدعاء. أم بداو ينوضوا لك التجاعيد في وجهك، تكملي هكذا تولي بايره. ميسيو حميد هذاك ماشي قال لك نهضر مع ميسيو لامي نجي نخطبك من الدار؟ كاش نهار قال لك نحبك؟ كاش نهار قال لك حبيبي نصي نص قرب بصي بص؟ انا معايا انت هي النص، وطيموش يا حبيبي النص ال deuxième. واش قلتي فيها؟ قلت لك بلي انا نحب نكون كلش، ما كاش كيفاش نكون نص. طيرين. هذا خاتم تاع diamant جبته لطيموشه، بصح انت يجيك شباب عليها، انت بهذا تولي الكل في الكل حتى تولي طيموشه. واش قلتي فيها؟ نجي نخطب؟ ما كاش كيفاش. عبد القادر تبعني. انا انهضوا. الباب من امامكم والعمل والمثابرة والاجتهاد من ورائكم. شحال عندي وانا حابة نقول نفسي كيما هذا. المهم راكم تشوفوا في الخط الاحمر هذايا في الارض درتو خوتنا الشافيه مشكورة. اللي حاب يقعد هنا في تيموفيشن يتفضل ويتخطى الخط ويقعد قدامي هنايا، مرحبا. واللي حاب يروح واش نقول له؟ بالسلامة وخلاص. مولود ياك على بالي بلي راك حتجي، خليني نكمل امور الخطاب. سبحان الله العظيم، وينك حاب تروح؟ استغفر الله يا ربي، وين كنت؟ ايه اني خيرت كيف اختاري. مرحبا بك في تيموفيجن خويا، على بالي بلي ما تقدرش تصبر على العياط تاعي. Au suivant. انا ضدكم ما عجبونيش بزاف، جايين سطحيين شغل. عندهم بزاف شيري بيري اختي شولة، هذا خلوني طيب راني معاك. مرحبا بك اختي في تيموفيجن. يعني. شركاتي حباباتي، حبيت نقول لكم باللي كل الحقوق تاعكم محفوظة. الا حبيتوا تروحوا ولا ربحنا تدوا معانا حقكم كل اللي راكم معانا. OK bye. انا نقصر. تيمو تعرفني مرة تاع terrain ودركاز ونموت على les défis، marche arrière مهرسه، راني جاية. مرحبا بك. اختي نفيسة، الا حبيتي تروحي روحي وانا ربي يجيب لي. دايما راكي تحاوزي. انا نحوسك، انا نحوسك نفيسة، انا نحبك بزاف، نموت عليك. انت اختي اللي ما جابتهاليش يما. انا ما نحبلكش برك الخسارة. على بالي بلي راجلك مشحاح ولو كان يخلص الدعم يقلب عليك الدار. نفيسة. دايما. ما ظنيت نتفارقوا من بعد عشرتنا دايما والفتك وانتي والفتيني معاك ذكريات يا طيمو انا ما تنسيني. ايوه ما ظنيت نتفارقوا. يا بنتي الشيكولا راح تدير الحب، ما تزيديناش هم على هم. الهضرة تقولها لي عمي عمار، سبحان الله. على بالك بلي انا المشتريه الوحيدة اللي نشري قضياني تاع نهار واحد قيس الحومه كاملة في سمانه. ها هكا قلقتني على بالك. حاشا يا بنتي، مش باش نطيح بيك، انت درت لنا الشان وحنا نزوقوا بيك. شكرا. وانا رايحين نديروا التصويره نتاعك في الدخلة تاع برتاكه. ايه شكرا. واش نقول لكم، هذا وين قالوا لي ايه فخر هذايا ولا غير فخر. بارك الله فيكم واشكر الجميع من هذا المنبر. وعبد القادر ثاني تحطوا له تصويرته عند الدخلة. ما تهضريش على عبد القادر. ايه. عبد القادر كي تهضري على عبد القادر يقول يا حاشا. ايه عزك، عندك الحق، ايه مهبول راح فيها. ها يروح ويولي اكثر من اللي كان. ايه على بالي، على بالي. تو غير يروح يهبل دراهم هبلوه. ايه وش تدير؟ ايه على كل حال جزاك الله خيرا. هيثم. ما تقوليش باك راني ميتة وهذه هي الجنة. Why? بعيد شر عليك. كيف هو هذايا في فرتاكه تجوز عليك moto ما تموتش. هنا يقول لك اللي في فرتاكه اللي شرا moto شرا moto تاع كاع الناس اللي فوتوا. يا حلو انت وزيد يصوفيني بواحد beau gosse كيما انت، معجزه. نشوف باللي الطريق ما تبدلتش هنايا، الحومه هي هي، the way, the ducks، الغبرة. صح، عبي الشاعي القرقوطي غرقولو يا ولقاوه مدرح الزيت للكنيه يا إيه. وشنا عندك الشارع ولا يفرفر سريع جدا. إيه، OK. إيه. معك فاطمة الزهراء عن باوي. سليمان. إيه، متشرفي خويا سيلوما سو. سليمان. بس الضمة على السين. معليش، كيف كيف. متشرفين فاطمة الزهراء. لا لا، الزهرة. نقول لك حاجة سهلة لك، ما تعيطليش، أنا غير تشوفك نجي نجري. المهم، وش جابك لهنا؟ راني في زيارة هنايا، جيت نزور يا. يا ناس القرية، عندنا touriste هنايا. I am not tourist. وشنا؟ me جو انا إيه، خو راجل مليكة، sister mother مولود، وليد عمك. ولا تقدر فرتاكية ويا حسرته هو اللي سوء الحظ كما يقولوا، حبستهم فرتكا. Why? ايه، تهلا في روحك. وش بيك وليتي بكري وتشك راهم قلقل، تقول قصك بوزلزل. قال لك هاي سلالة جديدة راهي تضر في فرتاكة يما. المكتوب اللي رجعناه. سمعت يا بنتي، سمعت، الدنيا قاعدة تهضر عليكم، ناس فرتاكه كاملة تهضر عليكم انت وحسيني والفرتاكي. قال لك احنا نديروا تصويرتكم في الدخلة تاع فرتاكه. ايه، على بها جيت هنا، عيطوا لي قالوا لي باش تحضر الاجتماع باش نشوف هذه الحكاية وين واصله. لا خاطر راح يديروا وجوه جديدة تمثل فرتاكه بين الامم. هكا بين الامم direct يما، هكا مباشرة مسخري بيا هكا. هذا وجه هذا يقبلوا به الناس يا حبابة باباك. هكا شوف الفتشه تاعي في affiche قد السخط هكا في الدخلة تاع فرتاكه، اللي يدخل يبدا يسمى. قولي له. خو راجل مليكة، خت يمة مولود، تعرفيه؟ هيا خلينا متقرعج، انا حبس كاع déjà تقرعج وما نزيد ندخل روحي في حتى واحد. انا نعيش حياتي الله الله ونلبس ونزوخ ونتحواس. سمعي، من الصباح انا نشوف في هذا عجبني بزاف، شريهولي يا بنتي تعيشي. شوفي هاوليك. يا وخت يما تستفهم هكا normal تستفهم. تحسب نجوم؟ انا نشوف اللي بعيد. يما الله يرحمها قالت لي شوف بعيد تولي سعيد. بصح يا وليدي، من يخزر بزاف في السماء تتكسر رقبته، ديني كي يماك. يما الله يرحمها كانت تحبني بزاف بزاف، كانت تشباني لعمي بوقادير، كانت تقول لي عندك الجياحه تاع خوالك والتمهبيل تاع عمومك. كانت تحبني الله يرحمها. الله يرحمها، وانا تاني نحبك نموت عليك. صح. Bien sûr. اسمع، نديرو يدنا في يد بعض نكبروا الشركه. صح، عندك الحق، انا بكري كنت محقور كان. دير الشركات يا العزيز. على بالك باللي امين ملي طلق من هذيك المصفاره ما راهوش مليح، عقله راهو تالف. قلت نردك انت المدير العام، واش تقول؟ مدير عام؟ ايه، تما ديري سيكريتيره شابه. ونجيب لك خير من ناجيه اللي جبتها بزر. ناجيه هكذا يجوا موراك البنات هكذا يحوسوا عليك. واش بيك؟ مدير شركه. شوف واش نديروا، غدوه صباح تنوض وليدي نروحوا لل notaire نتعاقدوا، بصح تبدل لي هذه اللبسه. انا واش بيها ال costume؟ شابه. من الفوق انا نسميه ماما. ماما؟ هذا ما قالت لي قول لي ماما. حتى يما الله يرحمها كنت تقول عيط لها خالتي ماما. ماما. معليش نعنقك باش نحس بحنان الام. الناس داخلين وخارجين، مش نتحرك، راني نعمل بالعرق. خليني، ماشي وقت تاعنا. كي ننجحوا في الشركة نعنقك ونبوسك ونزوجك. يما لا شوفي، جبت لك client راح تولي تموتي عليا. يا الخير و déranger فيك هذا. اسمع من فضلك، كلش كلش غير المدام ها. تشيات كبير انت، الشتاء هذه بتاعك غير زيد تكبر. ماما، هذا كي نولي مدير نحاوزو. حاوزو حاوزو. شوف، من اليوم ديرني خدام عندك. حاب تخدم عندي؟ بلع فمك وما تزيدش تهضر.